خيالي لأنه جازمين بنتي. وقتها قال لي ماما أول مرة باسني فيها. بدي كل يوم تكتشفي شيء جديد فيه. بالنهاية أنا عندي نعمة. رويدة دقور والدة إبراهيم مع برنامج الدمج بال NAC. أنا عبير أم لجازمين. أنا أم لشعيا ماري تريز. اسمي لميا بركات، أنا أم لتوني رزق. أنا مارينا عرب، أم لتوني عرب. أنا اسمي رنا عدلوني، أم لعبد الرزاق حجازي. Hi، أنا أماني، أم لأحمد موسى. تجربة صعبة، سوبر صعبة. فكان شيء جديد كثير بالنسبة لنا، ما حدا متعودين عليه. عنده قدرات كثير بينت. بدل ما أنا ساعده، طلع هو يلي عم يساعدني. 12 سنة مرقوا مثل الحلم. كنت خايفة ما تمشي مشيت، كنت خايفة ما تحكي حكيت، كنت خايفة ما تنط نطت. بس للصدق ما حدا فهم عليه وما حدا وجهه على الطريق الصح مثل NAC. دايما أنا بلحظات فخر مع جازمين. بفتخر، أكيد بفتخر، بيحكي وبيحكي وحلو وبجنن. عن جد دايما. يعني كان كثير دور مهم. اللحظة اللي كان ابني مسافر فيها وعايش بعيد عني لأنه حب يروح يتعرف على بيه. عدم المعرفة لشو بكرة. كل هال équipe كان له فضل كثير كبير على التطور وتقدم توني. الصراحة so I'm so proud. ال NAC كان مثل الملاك. أنا عبودة بأمان. بدك تكوني أنت قوية، كل شيء حدك بهون. يتكلوا على ربهم. أي أم بتمر بهيك ظروف تواجه.